وازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هشارك معاكم يوم جديد فيه افكار مختلفه، يا رب كمان تستفادوا منه زي الايام اللي قبل كده. هنبدا اليوم بتاعنا بفطار يكون حلو كده. الاكل بجد هو اللي بيظبط المود بتاعنا. لو كان حاجه احنا فعلا بنحبها هنبدا اليوم بتاعنا حلو جدا، وهيبقى المود بتاعنا متظبط. الفطار بتاعي النهارده بقالي فتره كبيره جدا جدا بحب اكل البيض بالطريقه دي. كان عندي معلقه كده او اتنين من التونه باقيين فضفته على البيض، كان طعمه حلو الصراحه. هو اي نعم مش قوي ان احنا نفطر بيه الصبح، بس انا قلت لا حرام عشان ما تبصي. اي حاجه تكون موجوده عندكم ممكن نحط عليها جبنه، ممكن نحط عليها بواقي اي اكل. وظبطت بس الملح والفلفل مش اكتر من كده، ما بحبش ازود على البيض اكتر من ملح فلفل كمون. في طاسه على النار تكون سخنه جدا هنحط البيض على طول، وبعد كده هجيب اي شريحه من العيش، اي نوع عيش انتم متوفر عندكم. تورتيه، ممكن عيش البلدي العادي بتاعنا. هحط منه طبقة واحدة بس على البيض قبل ما البيض يبدأ ان هو يستوي او يمسك نفسه، عشان تخلي الطبقة دي تمسك في البيض نفسه. هقلبها على الناحية التانية واسيبها كمان تكون استوت. في المرحلة دي ممكن نحط في النص جبنة، اي نوع جبنة انتم متوفرة عندكم او بتحبوها، او ممكن نقفله كده نصين على طول زي ما انا عملت، واسيبه كده على الناحيتين لحد ما يتحمص وياخد لون حلو. ونقدم الفطار بتاعنا لنفسنا، مش لازم عشان احنا نقدمه لاي حد يكون شكله حلو يفتح نفسنا اكتر. جبت صوص من الباربيكيو، حطيت منه حبة صغيرة خالص، نقط نقط كده على الطرف بسكينة او بعود من الشيش طاووق، هتقدروا تعملوا بيه كده على الطرف. هتسحبوا كده زي ما انتم شايفين، زي ما انا عملت كده بطريقة سهلة جدا. ادانا شكل بسيط خالص. وهحط معاه مقرمشات او ناكل معاه شيبسي طبعا. ناكل معاه اي حاجة احنا حابينها. وده كان الفطار بتاعي. بعد ما خلصنا الفطار انا حبيت كده ان انا اعمل حاجه تكون جديده او مختلفه شويه. فاكرين طبعا الموضه اللي طلعت بتاع الجيبات اللي فيها رسومات اللي على الورود؟ في ناس كتير جدا كانت بتفتكرها تنجيد. هي فعلا كانت شكلها حلو قوي، كانت طالعه موضه وكانت جميله قوي قوي. بس خلاص الموضه بتاعتها راحت. كمان انا ما بقتش البس الجيبات دي بقالي فتره، فكانت مركونه عندي، فحبيت ان انا استغلها واستفاد منها. وجات لي الفكرة ان انا احولها لحاجات تانية او اعمل منها حاجات تانية استفاد منها اكتر، هقدر استخدمها واستفاد منها بدل ما هي كانت مركونة عندي. هعمل بيها النهاردة كفرات للمخدات عندي. هعمل منها كمان رانرز، او هعمل منها زي كسترات. ممكن مثلا نجيبها تكونوا بتكوها اتحرق حتة منها من الجنب، وقع عليها حاجة مثلا باظت الطرف بتاعها، فانتوا كده كده مش هتستفادوا منها. فتقدروا تعملوا منها الفكرة دي. اول حاجة هعملها ان احنا نشيل الخياطة او نفك الخياطة كده من بعضها، عشان نرجعها اكنها قطعة قماش مظبوطة، او على قد ما نقدر ما يبقاش فيها خياطة كتير او فيها تنيات كتير. بعد ما فكيت كل الخيط اللي كان متواجد عندي، وبقت عندي قماشة ما فيهاش اي تنيات ما فيهاش اي حاجة. الخطوة اللي بعد كده هبدأ اشوف الاول انا عايزة اعمل ايه. لو هعمل كوشنز او كفر للمخدات، فانا هجيب اي كفر يكون عندي وهبدأ اخد منه المقاسات واحطه على القماشة. المهم تكون القماشة بتاعتي وش وظهر، فانا بقص على قماشتين اتنين تحت بعض. حبيت ان انا اعمل منها كده زي كسترات صغيرة كده، احطها تحت الاطباق، احطها على الكوبايات، او احطها كمان على الرخام عندي. وبنفس الطريقة كمان تقدروا تعملوا منها مفرش كبير. هناخد المقاس اللي احنا محتاجينه، هنقيس بالمسطرة او نعملها كده بالنظر. بعد ما خدت المقاسات وظبطت كل حاجة وطلعت كل اللي اقدر اطلعه من القماشة، عملت منها مفرش وعملت منها كسترات وعملت كفرات للمخدات. طب لو مش عندي مكنة هعمل ايه؟ هروح عند اي حد يكون عنده مكنة اوفر، هخليه يسرفل لي الاطراف بتاع القماشه اللي انا قصيتها، واقول له ان هو يمشي عليها بس ان هو يقفلها لي، ونركب السوسته وتبقى معايا برضو الكفر بتاعي مظبوط. هحضر الغدا، والوصفة اللي انا هعملها معاكم النهاردة بجد من احلى الوصفات اللي انا بحب اعملها. بعيدا عن ان طعمها بجد حلو قوي قوي قوي، انها سهلة سريعة، طاسة واحدة، مواعين قليلة، مجهود قليل، وفي النهاية تطلع لنا وجبة متكاملة. انتوا متخيلين قد ايه هي حلوة؟ هنبدأ الاول نسخن الطاسة او الصينية اللي احنا هنعمل فيها. هحط فيها زيت، وبعد كده احط عليها الفراخ، او ممكن نبدأ بالبصل اللي يكونوا انتوا حابينه. المهم انا احط الفراخ واشوحها الاول تاخد صدمة. هبدأ ان انا اقلب واخليها تتشوح من جميع الجوانب. بعدها هضيف البصل وهقلب كمان.
هضيف التوم واقلب لحد ما اشم ريحة التوم. هنبدأ نضيف اي بهارات تكونوا انتوا حابينها او بتحبوا انكم تضيفوها على الاكل. انا هحط ملح، فلفل، كمون، بهارات مشكلة. تقدروا تضيفوا اكتر من كده او ممكن تستكفوا بس بالملح والفلفل. بعد ما كل حاجة اتقلبت مع بعضها كويس جدا هضيف عليها الشوربة، وهضيف معاها كمان لبن. هضيف الرز، اي نوع رز انتوا حابين تستخدموه، ممكن يستخدم الرز العادي المصري او ممكن يستخدم الرز البسمتي. هقلب الرز مع الفراخ مع البصل مع الثوم مع كل البهارات اللي احنا ضفناها. لو ما كانش عندي مواد دهنيه كتير ممكن ازود معلقه او اتنين كده من الزبده او معلقه او اتنين من الزيت لو انتوا حابين. وهقلب شويه وبعد كده هضيف الشوربه، هضيف اللبن. كمية الشوربة وكمية اللبن على حسب ما انتوا حابين. ممكن نخلي الشوربة كميتها اكتر من اللبن وممكن نزود كمية اللبن عن كمية الشوربة. فالطعم اللي انتوا حابينه عايزين يبقى كده قالب قوي على الرز معمر ويكون كريمي اكتر فتزودوا اللبن. لو مش حابينه يبقى زي الرز معمر قوي فتخلوا كمية الشوربة هي يكون اكتر من اللبن. عارفين الميكس بين الرز وبين الرز معمر هيبقى ميكس كده حلو قوي. اضافه كمان هتظبط طعم الوصفه حلوه قوي قوي، بس ممكن ما تضيفوهاش لو مش متوفره عندكم. هضيف قشطه مجرد كده تقريبا ربع كوبايه او نص كوبايه. دي القشطه بتاع وش اللبن، القشطه الفريش الحلوه دي. لو مش موجوده عندكم كمان نقدر نضيف علبه من العلب القشطه الجاهزه. هسيبهم يغلوا مع بعض كده دقيقه او دقيقتين وبعد كده هقيد الفرن واحطها في الفرن لحد ما تكون استوت والوش اتحمر كده واتحمص. حبة الرز المحمصين اللي فوق دول احلى حاجة في الوصفة كلها. وكده وصلنا لنهاية اليوم بتاعنا النهاردة، يا رب تكونوا استفدتوا منه ويا رب يكون عجبكم. اكتبوا لي تحت في التعليقات ايه اكتر حاجة استفدتوا منها وايه اكتر جزئية انتوا حابينها او بتحبوها بتستنوها في الفيديوهات دي عشان بعد كده اكتر لكم منها ان شاء الله. اقابلكم ان شاء الله بفيديوهات جاية، وسلام عليكم.